هذا المكان اللي دجنت بيه. اي الحمد لله هذا. هذا احد الفروخ. هذا احد الفروخ. اي. طبعا ابو خالد سوى شيء ما حد مسويه، لا محافظة كركوك ولا صلاح الدين، واحنا تعنينا عليه من محافظة صلاح الدين حتى نوثق هذا اللي سواه ابو خالد. ابو خالد، احكي لنا شلون الفكرة بدت عندك. والله الحمد لله جبت ذكر وهاي النثيه، والحمد لله تجاوزن وفرخن. هذا النثيه مال حر. إيه. والذكر؟ الذكر موجود. الذكر لابو طاروح ابو محمد. ابو محمد هذا ما طب معنا، حياك ابو محمد. وين بيضا؟ هاي المكان. هذه غرفة مال طين. اي. نخليها مبردة، وهنا بيضا وفقسين. كم فرخ بالله ابو؟ فرخ انا اربعة. اربع فروخ. إيه، الحمد لله. يعني باضت اربع بيضات؟ باضت خمسة وواحدة طلعت فاسدة. ايه. وفرخ انا اربعة. هذا واحد. هذا واحد. وين صار لنا اربعة؟ والله بعناهم. المربط مالهن كنا داخله ووثقناهن. طبعا الانثى لابو خالد الطاروح ابو خالد، والذكر للطاروح ابو محمد. احكي لنا تفاصيل اكثر. بالنسبة للطير الحر، ايه. الفحل ينتهي دوره من تبيض النثيه. ايه. ينتهي الدور ماله من تفرخ، العفو. نتفرخ. ايه، تبقى النثيه هي توجه. ايه. احنا نصف الوقت قبل ما كمله طلعنا الفحل وبقت النثيه هي توجه به الا الاخير. اي نعم. بارك الله فيك. اي، وهذا المعروف ال 17 نثيه وال 15 فحل ما بينا.